ما الذي يجب أن تعرفه عن كلية الحقوق رغم عراقة وأصالة كلية الحقوق في مصر؟ ورغم كونها من أكثر الكليات التي حظيت بمكانة تاريخية متميزة وكانت منبع الفكر السياسي ومدرسة الزعماء المصريين وشرارة ثورة 1919، إلا أنها ظلمت تاريخيا من قبل الجميع، فبدلا من أن يتم إحياء وتمجيد ذكراها والسعي إلى إرجاعها إلى سابق عهدها، تحامل البعض عليها ووصفها البعض الآخر بكلية الشعب نظرا لكثرة عدد طلابها، وكأن مصطلح الشعب أصبح إهانة في زمننا هذا. لذلك كان لزاما علي أن أذكر في هذا الكتاب نبذة تاريخية بسيطة عن كلية الحقوق ونشأتها في مصر، حتى يتسنى لجميع الطلاب الاستزادة والتعرف على مراحل نشأة كلية الحقوق وتطورها. فلا يعقل أن يتخرج طالب القانون وهو لا يعرف ثمة معلومات عن أصل كليته والدراسة التي يدرسها. فمن لا يعرف الماضي لن يصنع المستقبل. إنشاء كلية الحقوق. إن أول محاولة لدراسة القانون يرجع عهدها إلى الثلث الأول من القرن التاسع عشر، حين أوفد محمد علي باشا رحمه الله تعالى في سنة 1828 إلى باريس أول بعثة من الطلاب لهذا الغرض. وقد عاد أعضاء تلك البعثة إلى مصر في سنة 1831، فكانوا أول نواة لرجال الحقوق في مصر الحديثة. وفي سنة 1836 أنشئت مدرسة الألسن، وتولى رئاستها رفاعة بك رافع رحمه الله، وهي المدرسة التي نبتت منها مدرسة الحقوق فيما بعد. لم تنظم دراسة القانون في مصر إلا في عهد الخديوي إسماعيل، فقد فكر إسماعيل باشا في سنة 1867 في إنشاء مدرسة الحقوق والإدارية، يتولي فيكتور فيدال تأسيسها وتنظيمها وإدارتها. فافتتحت مدرسة الحقوق في أكتوبر سنة 1868، وصدر قرار وزاري بتسميتها مدرسة الحقوق اعتبارا من شهر يونيو سنة 1886، وكانت مدة الدراسة فيها 4 سنوات. ظل النظار الفرنسيون يتعاقبون على إدارة مدرسة الحقوق إلى سنة 1907. وقد خلف مسيو تستو في نظارة المدرسة مسيو جران مولان من 24 من سبتمبر سنة 1902 إلى 30 من سبتمبر سنة 1906، ومسيو لامبير من 23 من أكتوبر سنة 1906 إلى 25 من سبتمبر سنة 1907، إلا أن النفوذ الإنجليزي كان قد بدأ يتجه إلى هذا المعهد. ومن مظاهر هذا الاتجاه إنشاء قسم إنجليزي في سنة 1899 إلى جانب القسم الفرنسي. كلية الحقوق في العهد الجامعي في 11 من مارس سنة 1925 صدر مرسوم بإنشاء الجامعة المصرية وإدماج مدرسة الحقوق بها على أن تعتبر كلية جامعية. إدارة الكلية. لكلية الحقوق عميد يديرها، ولها وكيل يديرها عند غيابه، ولها مجلس يسمى مجلس الكلية. ويعين العميد بقرار من وزير المعارف من بين 3 من الأساتذة ذوي الكراسي يرشحهم مجلس الكلية. الدرجة العلمية. إلى عهد قريب كان لا يعرف بمدرسة الحقوق غير إجازة دراسية واحدة، وهي درجة ليسانس الحقوق يحصل عليها كل طالب يتم دراسته بها، كما كان يحصل على تلك الإجازة كل منتسب إليها من الخارج. وقد لقى إلغاء الانتساب ارتياحا لكثر ما جره الانتساب من مضار، حيث طغى سيل خريج المدرسة إلى درجة كانت موضع شكايات جميع الهيئات المتصلة بكلية الحقوق. مستقبل خريجي كليات الحقوق. بداءة عزيزي طالب القانون، يجب أن تعلم كل العلم أنك أنت من تحدد مستقبلك وطريقك الذي تسعى فيه، لذلك لا ترتكن إلى شهادة الكلية فقط لكي تنال أفضل الوظائف، بل أسأل ذاتك دائما ما الذي تمتلكه من مؤهلات ومهارات تؤهلك إلى ما تصبو إليه. ما الذي سيجعل سوق العمل القانوني يتهافت عليك أنت ويفضلك عن الباقيين. أغلق قوس. الرحلة ليست مستحيلة، لكن ليست بالهينة، وكلما أعددت العدة جيدا لها كلما حظيت بمكانة أكبر ووصلت إلى ما كنت تصبو إليه.
يعد المجال القانوني من أكثر المجالات انتشارا في سوق العمل، فكلية الحقوق هي الكلية الوحيدة الذي يجد خريجوها أكثر من 15 مجال مختلف من مجالات القانون المتشعبة، فقد يلتحق خريجوها بسلك التدريس بكليات القانون، أو التقدم إلى اختبارات السلك الدبلوماسي بوزارة الخارجية، أو بالهيئات القضائية، وهم في مصر 4: مجلس الدولة، النيابة العامة، النيابة الإدارية، هيئة قضايا الدولة، أو العمل كمسؤول قانوني بأحد الجهات الحكومية أو شركات القطاع الخاص. ويمكنك ممارسة العمل الرقابي كالالتحاق بهيئة الرقابة الإدارية، أو العمل داخل أحد الجهات. وفيما يخص الأعمال الرقابية، يعمل المسؤول القانوني بمراقبة تطبيق القانون واللوائح الداخلية والقرارات الوزارية المنظمة لسير العمل للجهة التابع لها، والتأكد من سلامة سير العمل بصفة منتظمة، والتحقيق القانوني في أي مخالفات ناشئة عن الإخلال بأحد الحقوق القانونية. أو العمل في مجال المحاماة بعد التسجيل في نقابة المحامين المصرية. والعمل في مجال المحاماة في مصر تنقسم إلى قسمين: المكاتب المحلية وشركات المحاماة الدولية Law Firms. أو العمل في مجال الضرائب كمأمور ضرائب، أو في مصلحة الجمارك كمأمور جمرك، إلخ من مجالات العمل المختلفة. ختاما، لا تتحجج بالظروف لتبرر سلبيتك وفشلك في دراسة القانون، ولا تتحجج بتلك الفئة المريضة في المجتمع الذي تنظر إليك نظرة متدنية ويعتبرونك من راسب الثانوية العامة. فلا تنسى أن هذه الفئة المريضة من المجتمع هي ذاتها الفئة التي ستنظر لك نظرة إجلال وتقدير بمجرد نجاحك في الكلية ووصولك إلى أسمى الوظائف القانونية المرموقة. فلا تقم بزرع الإحباط والتشاؤم في طريقك، فأنت بذلك أول من تعرقل نفسك، ولن تستطيع مواصلة الطريق. فمن يزرع إحباط وتشاؤم لن يجني سوى الفشل. كليتك عظيمة، وعظمها لا يستطيع أحد إغفاله مهما جرى الزمان، فعظمها وقدر طلابها، وبسالتهم طويت في أسمى سجلات التاريخ المصري الحديث.